السلام عليكم الدراري، كيف بقيتو؟ ça va بخير؟ معكم بدر مجيد. كما شفتوا الدراري في عنوان ديال la vidéo، اليوم غادي نحاولوا نهضروا على risqué. واش risqué مازال فيه ما يدار؟ واش ال domaine مات؟ هادشي كامل غادي نحاولوا نعرفوه مورا الفاصل. السلام عليكم الدراري مجيد. كيف ما شفتوا الدراري في العنوان ديال الفيديو وايضا في المقدمه، حاولنا نهضروا على ال domaine ديال ال risqué، واش باقي فيه ما يدار، فين وصلوا الدراري ديال ال domaine، واش ال risqué مات كيف ما تيقولوا يعني في les groupes، وكيف ما تيقولوا في ستوريات، وكيف ما تيقولوا في هادشي كامل. هادشي كامل الدراري غادي نعرفوه. اول حاجة كيف ما قلت لكم، ال risqué محد مازال store، يعني محد باقي Play Store ومحد مازال App Store، فراه ال risqué ما غاديش يسالي. نتوما عارفين هادشي مزيان، ان محد باقي Play Store ومحد مازال App Store ومحد مازال كاين smartphone بصفة عامة، فراه ال risqué ما غاديش يسالي. les méthodes تبدلوا الخدمة، اللي كان كيخرمج شحال هذا كيف ما تنقولوا هكا بالدارجة ديالنا، اللي كان تيعربز الهندسة العكسيه، à part الهندسة العكسيه، يعني اللي كان كود واحد تيخرج منه 4 ديال les apps او 4 ديال les niches، داكشي ما بقاش خدام. اللي باقي خدام دابا هو الصح، وكيف ما كنقولوا الصح ديما تيطور. حاليا في 2026 في شهر 4 ال domaine مازال فيه ما يدار، les apps باقيين تيبان، يعني مازالين يعني تيدوزو normal. اييه كان المشكل ديال ال high risk، وهاد بسبب هذا المشكل ديال ال high risk بزاف ديال الناس تغلبوا، وراه باقي دابا الناس مازال عندهم ال high risk، يعني دابا مازال الناس عندهم ال high risk. على داكشي يعني الدراري اللي كانوا دخلوا معنا في ال groupe ديال ال Discord، يعني ماشي groupe باش انني ندير دوره ولا كابيل ولا شي حاجة، لا، ثمن رمزي. راه الدراري غيهبطوا في commentaire وغادي يعرفوا بلي راه ثمن رمزي. دخلوا معنا، عرفوا كيفاش كنخدموا، عرفوا شنو خص يدار، شنو خص ما يدارش، شنو هما البلانات اللي خدامين، شنو اللي ما خدامش، فهمتي؟ ودازت الامور وتيسرات لهم الامور. les screens انا غادي نخلي لكم هنايا، غادي يبان لكم les screens هنا، غادي يبان لكم كاملين ديال الدراري اللي دازتهم les applications، والامور مشات مزيان. يعني حاليا دابا الا دخلتوا لل store هو غادي يبان حداكم هنا، يعني la vidéo ديال store مازال les apps تيتلاحوا، مازال les niches خدامين، مازال كلشي خدام. ديك الهضرة ديال انه راه risqué سالا، يعني ما بقى فيه ما يدار، حيت دخلت les groupes، دخلت بزاف د groupes، بس ما بغيتش نسمي les groupes، المهم الاغلبية تيقول صافي ال domaine ما بقى فيه ما يدار، كلشي ولا كيقلبها بيع وشرا ديال les accounts، لدرجة انه ال compte ديال ال Play Store كان وصل حتى 1.5 مليون. ما تنقولش انني ما بعت les accounts، بعت les accounts، ولكن الناس اللي كانوا باعوا، يعني اللي وصلوني على les accounts، كانوا ما قدروش انهم يدوزوا l'app، يعني علاها قال لك انا يعني دوزي l'application وبيع لي ال compte، انا ما عنديش مشكل، فهمتي؟ يعني الدراري يمشي يعرف كيفاش داز l'app وبزاف الحوايج، ما كاينش غلط. اهم حاجة هو من هادشي كامل هو انه تخدم بعقلك وتعرف كيفاش تخدم، وحتى لا عرفتي la méthode مثلا او لا دوزتي فراه كتقام غالية، فهمتي؟ يعني ما بقاش ديك القضية ديال راه غنشري compte وصافي غادي ندوز l'application راه غادي دوز. نتحدى اي واحد دابا يشري compte يعني غير هكاك ويدوز application سواء ب code canyon او منين ما بغا يكون، ودوزو l'application ما يجيش لايت، حيت l'astuce كاينه في هاد، يعني في الخدمة ديال انك خصك تخدم professionnel، سواء خدمتي ب l'organisation à compte سواء خدمتي personnel. وفي هاد النقطة هادي بالضبط كاينين بزاف ديال الناس روجوا ان l'organisation à compte هو اللي خصك مثلا يكون عندك باش انك انت تقدر تخدم، باش انك تقدر دوز l'application، باش انك تقدر يعني تهنى من بزاف د الحوايج. هو بالنسبة l'organisation كيهنيك من حاجة واحدة، هما les tests، يعني كيعطيك داك يعني في ال personnel à compte كيعطيوك les tests باش انك دوز. في l'organisation ما كايناش، هذا هو باش مزيان. اما راه نفس ال procédure اللي غادي ديرو يعني في ال personnel باش دوز l'application راك غادي ديرو يعني في l'organisation. راه في ال personnel تقدر انك دوز 14 test وما دوزتيش مزيان، اولا مثلا غلطتي في بزاف د العوامل، راه غيجيك ال high risk. نفس ال plan، ما كاينش شي اشكال بيناتهم. وكذلك في l'organisation à compte، واخا تكون ال document réel، واخا يكون يعني ال ID réel، كلشي réel، ولا ما عرفتيش تخدم غادي يجيك ال high risk. على هذا الدراري الخدمة راه مازال كاين ما يدار، store مازال فيه ما يدار، راه store باقي فيه ما يدار. دخلوا ال App Store سبي، دخلوا غير Google Play Store وكتبوا لي يعني les new apps اللي يلاه تلاحوا، تلقى بزاف ديال les applications كيدوزو. Donc ديك القضية ديال انه ال risque ما بقى فيه ما يدار، فهادي سالي عليه. اخر مرة يعني نشوف هكا شي post ديال ال risque ما بقى فيه ما يدار، انا كنقولها وكنتحمل المسؤولية قدام اي واحد. مادام انه مازال كاين store، مازال كاين App Store، مازال كاين Play Store، فراه risqué خدام. حنا كنهضروا على domaine ال risqué، ما كنهضروش انك مثلا développer ولا كذا، كنهضروا على ال risqué. غادي تجيب code source مزيان وغادي تبدل فيه وغادي يخدم لك en marche. Donc هادشي اللي كاين الدراري، كنتمنى هاد la vidéo لقاكم يعني في صحة مزيانه ولقاكم غاديين في ال domaine مزيان. وانا عارف الدراري راهم يعني كنعرف الدراري انهم ما وقفوش ومازال خدامين. هذا هو اهم حاجه. المهم كنت كنخرج فيديوهات شحال هادي باش كندير les updates ديال ال domaine، بزاف د الحوايج كنحاول نقربها لبنادم. واهم حاجة الدراري في هادشي كاع، يعني كاع الدراري اللي كيشوفوا هذا الفيديو، سواء كنتي عندي في la chaîne او يلاه غتشوفني اول مرة، خدام في ال reskin او ما خدامش، حيت كيطلعوا فيديوهات دايرين اللي هما ما عمرهم داروا ال reskin. كتلقى بنادم عمرو خدم في les applications وطالع لك يعني في story او في reel ديال انستغرام، لا واحد قال reskin ما بقاش خدام وهادي ما بقاش خدام. شوف، خذ الصح وخذ شي حاجة اللي مجربه وب expérience. ال domaine باقي فيه ما يدار، 2026 شهر 4 مازال فيه ما يدار، و2031 وباقي فيه ما يدار. Méthode الخدمة اللي تبدلت، حاول انك تميزاجوها يعني مع ال domaine، حاول انك باش تمشي بعيد. راه ماشي الدراري اي واحد ما قدرش يزيد درجه ولا ما قدرش يحسن من الخدمة ديالو وما قدرش يولي professionnel يحطم واحد اخر كيضرب معاه. هادشي اللي كاين، ال domaine مازال فيه ما يدار. بحث على راسك، شقى على راسك، راك غادي تخدم. هادشي اللي كاين الدراري. بغيتي شي استشاره، بغيتي شي استفسار، مرحبا، هو جيميل غادي يبان لك هنايا. الا بغيتي اي حاجة مرحبا. بغيتي service ديال انك تقاد application from scratch، مرحبا، ردينا هاد ال service. بغيتي service ديال انك مثلا تعرف les updates ديال ال domaine وكلشي، مرحبا. بغيتي تدخل معنا بالديسكورد، مرحبا. هادشي اللي كاين الدراري. المهم في هادشي كامل راه ما تسمعش هادشي هذا انه راه حقا تيدير هكا راه فلوس، ما كايناش فلوس. باش نكونوا واقعيين، راه الاثمنه الدراري راه ثمن بسيط بزاف. راه كتدخل عند واحد اخر غيقول لك 500، 600 دولار، 700 دولار، وشنو طرا في داك 600 دولار؟ راه كاينين واحد الدراري عارفين هاد البلانات هذا. المهم ما تعمرك انك تمشي تبع شي واحد. انا كنقولها وكنعاود نقولها، واخا انا كندير مثلا هاد ال passion ديال اليوتيوب وبزاف د الحوايج، قاد انك تشقى راسك، قاد انك تخدم على راسك، سير تخدم، ما تجيش عندي، صافي سير تخدم. هادشي اللي كاين الدراري. نشوفو فيديوهات جايه. الى عجبك la vidéo حاول تبارطاجيه، حاول تخلينا شي commentaire تحت مزيان. هادشي اللي كاين. كان معكم بدر، تشوفو، تهلاو.